اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المرتلين. اللهم صل على محمد سيد المعمولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعظمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأظهرين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المنزلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين.
اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد المنافقين. اللهم صل على محمد سيد الراضين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد شفيع المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد سيد المرضين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد الأرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤملين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتضرعين.